السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، جولة جديدة او خرجه جديده. الى ما كنتوش مشتركين في القناة فمرحبا بكم والف مرحبا، دار داركم. اشتركوا في القناة وما تنساوش الضغط على زر الاعجاب. اليوم ان شاء الله مسافرين لواحد المدينة زوينة بزاف، اول مرة نمشيو ليها، مدينة اسبانية زوينة بزاف. يعني بحثنا عليها لقينا فيها بلايص اللي زوينين بزاف يستحقوا الزيارة. المهم هنايا خرجنا الصبح بكري مع 8 او قبل من 8. المهم شدينا الطريق ان شاء الله باش نوصلوا بكري ونستغلوا النهار، حيت غادي نباتو تماش. ريزيرفينا اوتيل هادي شي شهر ولا هكاك. مهم باش نربحوا النهار نوصلوا بكري، حيت بعيدة علينا شي 2 سوايع وشي حاجة. المهم بقاو معنا حتى اخر الفيديو وما تنساوناش بالاعجابات ديالكم. هنايا رحنا وصلنا الدخلة ديال المدينة، كما كتشوفوا دايرين هنايا في الدخلة تاع المدينة اولا. صراحة فكرة زوينة هذه، والمدينة راه غير من الدخلة ديالها كتبان رائعة، شي حاجة top، خضوره، النقاوه. وهذه هي اوروبا، يعني اغلبية المدن ديالها نقيين وفيهم الطبيعة وداك الشيء واعر. المهم هنايا غادي نمشيو. الاول فتنا على اوتيل، صافي قالوا لنا حتى 4 عاد نقدروا ندخلوا. صافي وفتنا direct مشينا هنايا، مشينا لفالنسيا. هنا هاد البلاصة اللي معروفة بها فالنسيا، هنا كاين المدينة المائية. المدينة المائية الصراحة بلاصة رائعة زوينة بزاف، كتستحق الزيارة. المهم صورت لكم منها شوية، غادي نخليكم مع الفيديو وحتى نتلاقاو ان شاء الله. هناك كما قلت لكم في الاول الفيديو بلاصة كتستحق الزيارة، راه الدخلة يعني فابور، ما تخلصوا والو يعني على برا، ولكن الداخل كاين بلايص اللي كيخلصوا فيهم، ولكن باش تدوروا على برا ديك البلاصة اللي كاين كيبان فيها الماء وبغيتوا تركبوا في شي، كاين تما بحال فلوكه صغارين ب5 اورو، كاين patinette كتدخلوا فيها، كتدخلوا بها في الماء 10 دقائق ب5 اورو. وهنايا في هذه الجهة كاين حتى aquarium الدخلة 33 اورو للواحد، ولكن كبير بزاف، فيه جميع الحيوانات المائية، ما فيهش غير الحوت، فيه حتى الحيوانات المائية كما كتشوفوا في هذه الجهة. هذه حنا في اكواريوم دخلنا، يعني من غير الحوت ما صورتش بزاف حيت جاي لداخل وما كاينش الاضاءة مزيانه. هنا كاين هادوك فلامينغو، وهنايا صورت غير هاد البلاصة اللي صورت في البلاصة في اكواريوم لداخل. كما قلت لكم الاضاءة ناقصه حيت طافية الضو. وهذا الشيء اللي كاين البنات. وكاين قدام هاد ال parc هكا كاين حتى ال centre commercial كاريفور، وكاين ديك تينداس زارا و H&M. المهم كاين كلشي اللي بغى يتقضى وداكشي، جاو قرابين لبعضياتهم، كاين غير شارع بيناتهم وصافي. هنايا كاين حتى هاد البطريق هادو، يعني حتى هاد كيقولوا لها الفوقمه، حتى هادو يعني تابعين الاكواريوم، يعني اكواريوم فيه جميع الحيوانات المائية. وكاين كذلك حتى الدخلة للبلاصه ديال الدلفين، كيديروا تما دوك الاستعراض ديال الدلافين، ولكن ماشي النهار كامل، كاين مع 1، كاين مع 4:30، كاين يمكن مع ديك 6 ولا، وكاين حتى مع الصباح. وكما كتشوفوا راه كان عامر عامر عامر، هنا راه كانوا يستناو يعني فاش يبداو، هنا راهم كانوا باديين كما كتشوفوا. الصراحة منظر غزال غزال. يعني حتى هادي راه الدخلة يعني تابعه الاكواريوم، تخلصوا غير دخله وحده، يعني فيها هذوك الحيوانات، فيه الاسماك وفيه حتى الدلافين. وصافي البنات، هنايا انتهت الخرجه ديالنا في النهار الاول. صورت لكم شوية شوية من كل حاجه. كنتمنى هذا الشيء يعجب ليكم، وما تنسوناش بالاشتراكات ديالكم والتعاليق، عطيوني ارائكم. وصراحة بلاصة كتستاهل الزياره، وإلا كنتو بامكانكم انكم تمشيو تما، كنتو هنا في اسبانيا، فروحوا زوروها، راه ما غاديش تندموا. وصافي البنات، مع السلامه، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. مع السلامه.